الوصفة التي تقدم ب 450 ألف دينار جزائري في المطاعم لأربعة أشخاص، راح نقدمها لكم 240 لأكثر من 4 أشخاص. المقادير اللازمة والكيفية الصحيحة راح تلقوها على قناتي في اليوتيوب وصفات أم عبدو. donc هنا راح نعطيكم غير مقتطفات، نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها.